السلام عليكم ورحمة الله. احتراماتي لجميع الأصدقاء والناس الأوفياء للأعمال ديالهم. هذا سخان من نوع آخر، هذا شافوطو إيموري صنع فرنسا. كما كتشاهدوا جاء سخان قديم وشديناه صلحناه ونقيناه ورديناه جديد تاهو. هذا صنع فرنسا كما كتشاهدوا. كما قلنا شرحنا لكم في الحلقات السابقة ان ما كاينش شي خطر، ما كاينش شي حاجه اللي كتأثر على الشوم او لا الاختناق ديال الانسان يكون تيختنق ولا شي حاجه. هانتوما غادي تشوفوا، غادي نديروا ضربه واحده وغادي تشعل الفيوز وغادي نقولوا بسم الله على بركه الله. هانتوما شفتوها راه شعلات واحد الثانيه ولا جوج، غادي نعاودو نشعلو هكا. هنا غادي نطلقوا الماء، يا بسم الله على بركة الله. هانتوما شفتوا عندنا واحد البتي مشكل بان لينا دابا، واحد البتي مشكل صغير وجميع الناس غادي يقدروا يوقع عليهم، اللي هو فاش تيجيب البوطه جديده. عاود هذا موضوع جا فرد راسو، هذا الموضوع هذا فرد راسو بوحدو. الانسان اللي تيجيب البوطه جديده وتيركبها للسخان وتيبقى السخان تيبقى العافيه ما كتزقاش بلاصتها، تتبقى تطلع وتهبط، ما عنده علاش يخاف. كاين واحد الوقيته باش تبقى ديك العافيه تطلع وتهبط، الماء ما كيسخنش مزيان، مره يجيك بارد مره يجيك سخون مره يجيك بارد مره يجيك سخون. هذاك المشكل اللي هي ديال الغاز. الانسان فاش يجيب البوطه يحطها تستابيليزا الغاز، او لا غير يخدم الشومو ما عندوش شي مشكل. من بعد ما تيتستابيليزا الغاز تتشد العافيه. هانت دابا شدات العافيه مزيان، شتيها العافيه شاده مزيان. قبيله في الاولى كانت تتحرك، هذا موضوع خلق راسو. ثانيا هانتوما عندنا هنايا بريكي غادي ندوزوها. هنا كما كتشوفوا اي بلاصه فيها الغاز الا كاين شي تسربات ديال الغاز او لا شي حاجه غادي تعطينا. ها هي حنا نديروا العافيه كبيره، شتيها. هانت الانسان اللي تيقول لك ان عندنا تسربات ديال الغاز، حنا ما كان حنا هنا عندنا واحد البليصه ما مزيراش مزيان هنا باش نفيريفيو. انا باش يقول لك الانسان فاش يصلح تيخصو يفيريفي مزيان، ماشي تصلح البياسه وتعطيها للمولاه، خصك تسييها وتجربها وتاخذ فيها جميع المعايير ديال الخدمه، عاد ممكن تعطيها للمولاه. هانت كتسد الماء كتطفى العافيه، من بعد ما كتطلق الماء كتشعل. وكاينين بعض الحالات هو ان
اللحظه اللي كتسد الماء وما كيطفاش الشوبو يقدر يدير لك كارثه، يدير كارثه كبيره، يقدر يطرطق هو. الا كانوا عندك لانستالاسيون قديمه ديال النحاس او لا ديال الجعاب اللي كانوا قدام، هما حاليا ما كاينين لي بي بي ار والروتيب، يقدر يطرطق الروتيب في وسط الحيط ويخلق لك مشاكل. هذا هو الموضوع ديالنا ديال اليوم، وما كايناش شي تسربات، وما كاينش الانسان علاش يخاف. وتنعاود نكررها، الانسان فاش يدير شو جديد عنده في الدار لاول مره يحاول باش يخدمه واحد ساعه المكنه ولا حتى ساعتين، ما يفكرش في الماء ولا يفكر في يخدمه باش داك الشو يتغسل. لحقاش كاينين حنا المعلمين تنغسلوهم من الداخل وداكشي، ولكن تيبقى واحد شي شويه من بعد ما تيسخن الشوبو مزيان عاد تيبدا يخرج ديك لي برودوي شيميك ديالو. وكنصحوا الناس انها تخدم الشوبو واحد شويه وديك الساعه يعوموا، ما كاين حتى شي اشكال. ها انتوما هذا نوع اخر ديال السخانات اللي فرض راسو في السوق المغربيه وفي السوق العالميه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الحرفي المقتدر محمد بزي من مدينة طنجة، ابن مدينة خنيفرة، والعمل بمدينة طنجة. رقم الهاتف 06 68 16 34 87. اللي عنده شي استشارة مرحبا، اللي بغى يصلح شي حاجة مرحبا به. والسلام عليكم ورحمة الله.